أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وإن من قرية، أي وما من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة، أي مخربوها ومهلكو أهلها، أو معذبوها عذابا شديدا بأنواع العذاب إذا كفروا وعصوا. وقال مقاتل وغيره: مهلكوها في حق المؤمنين بالإماتة، ومعذبوها في حق الكفار بأنواع العذاب. قال عبد الله بن مسعود: إذا ظهر الزنا والربا في قرية أذن الله في هلاكها. كان ذلك في الكتاب في اللوح المحفوظ مسطورا مكتوبا. قال عبادة بن الصامت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم فقال اكتب، فقال ما أكتب؟ قال القدر، وما كان وما هو كائن إلى الأبد. قوله عز وجل: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. قال ابن عباس: سأل أهل مكة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجعل لهم الصفا ذهبا وأن ينحي الجبال عنهم فيزرعوا، فأوحى الله تعالى إلى رسوله صلى الله عليه وسلم: إن شئت إن شئت أن أستأني بهم فعلت، وإن شئت أن أوتيهم ما سألوا فعلت، فإن لم يؤمنوا أهلكتهم كما أهلكت من كان قبلهم من الأمم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، بل تستأني بهم. فأنزل الله عز وجل: وما منعنا أن نرسل بالآيات التي سألها كفار قومك إلا أن كذب بها الأولون فأهلكناهم، فإن لم يؤمن قومك بعد إرسال الآيات أهلكتهم، لأن من سنتنا في الأمم إذا سألوا الآيات ثم لم يؤمنوا بعد إتيانها أن نهلكهم ولا نمهلهم. وقد حكمنا بإمهال هذه الأمة في العذاب. فقال جل ذكره: بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. ثم قال: وآتينا ثمود الناقة مبصرة مضيئة بينة فظلموا بها، أي جحدوا بها أنها من عند الله، كما قال: بما كانوا بآياتنا يظلمون، أي يجحدون. وقيل ظلموا أنفسهم بتكذيبها يريد فعاجلناهم بالعقوبة. وما نرسل بالآيات أي العبر والدلالات إلا تخويفا للعباد ليؤمنوا. قال قتادة: إن الله تعالى يخوف الناس بما شاء من آياته لعلهم يرجعون. قوله عز وجل: وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس، أي هم في قبضته لا يقدرون على الخروج من مشيئته، فهو حافظك ومانعك منهم، فلا تهبهم وامض لما أمرك به من تبليغ الرسالة، كما قال: والله يعصمك من الناس، وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. فالأكثرون على أن المراد منه ما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج من العجائب والآيات. قال ابن عباس: هي رؤيا عين أريها النبي صلى الله عليه وسلم. وهو قول سعيد بن جبير والحسن ومسروق وقتادة ومجاهد وعكرمة وابن جريج والأكثرين. والعرب تقول: رأيت بعيني رؤية ورؤيا، فلما ذكرها رسول الله صلى الله عليه وسلم للناس أنكر بعضهم ذلك وكذبوا فكان فتنة للناس. وقال قوم:
أسري بروحه دون بدنه. وقال بعضهم كان له معراجان، معراج رؤية بالعين ومعراج رؤيا بالقلب. وقال قوم أراد بهذه الرؤيا ما رأى صلى الله عليه وسلم عام الحديبية أنه دخل مكة هو وأصحابه، فجعل السير إلى مكة قبل الأجل فصده المشركون، فرجع إلى المدينة، وكان رجوعه في ذلك العام بعدما أخبر أنه يدخلها فتنة لبعضهم، حتى دخلها في العام المقبل، فأنزل الله تعالى: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. والشجرة الملعونة في القرآن يعني شجرة الزقوم مجازه، والشجرة الملعونة المذكورة في القرآن. والعرب تقول لكل طعام كريه طعام ملعون، وقيل معناه الملعون أكلها. آكلها. الملعون هذا همزة الشيلة حطها. معناها الملعون آكلها. ونصب الشجرة عطفا على الرؤيا، أي وما جعلنا الرؤيا التي أريناك والشجرة الملعونة إلا فتنة للناس، فكانت الفتنة في الرؤيا ما ذكرنا. والفتنة في الشجرة الملعونة من وجهين: أحدهما أن أبا جهل قال: إن ابن أبي كبشة يوعدكم بنار تحرق الحجارة، ثم يزعم أنه ينبت فيها شجرة، وتعلمون أن النار تحرق الشجرة. والثاني أن عبد الله بن الزبعراء قال: إن محمدا يخوفنا بالزقوم، ولا نعرف الزقوم إلا الزبد والتمر. وقال أبو جهل: يا جارية تعالي فزقمينا، فأتت بالتمر والزبد، فقال: يا قوم تزقموا، فإن هذا ما يخوفكم به محمد. فوصفها الله تعالى في الصافات. وقيل الشجرة الملعونة هي التي تلتوي على الشجر فتجففه، يعني الكشوث. ونخوفهم فما يزيدهم التخويف إلا طغيانا كبيرا، أي تمردا وعتوا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. يبين الله تعالى في هذه الآية الكريمة عظيم قدرته، سطوته، وإحاطته بالخلق أجمعين، وما بنوه من الأبنية، وما بنوا من الأبنية والقصور والصروح، وكل شيء هالك إلا وجهه سبحانه، كما قال تعالى: ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. وقال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فكم من أمة سادت ثم بادت، وكم من قرية صالت وجالت ثم محى الله آثارها وأفنى عمارها. فسبحان من كل شيء هالك إلا وجهه، وسبحان من يفني ولا يفنى. وهذه الآية الكريمة جاءت في سياق التهديد للمشركين الضالين من قريش، فإن هذه السورة سورة الإسراء مكية، وهي من السور التي من أوائل ما نزل من السور المكية. فقد جاء هذه الآية في سياق التهديد للمشركين الذين اقترحوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم الآيات، حتى قالوا: إن كنت صادقا فيما أتيت به من الله فأتي بالآيات. وقالوا إن
إنك تزعم أن من قبلك من الأنبياء منهم من آتاه الله الناقة، ومنهم من آتاه الله الريح تجري به، ومنهم من يحيي الموتى ويبرئ الأكمة، ومنهم. فإن كنت صادقا فاجعل لنا الصفا ذهبا، وادع ربك أن يزيل عنا هذه الجبال لنزرع فيها الزروع. ثم إن الله عز وجل أوحى إلى نبيه: إني قد سمعت الذي قالوا فإن شئت أن نفعل الذي قالوا، يعني اقترحوا، فإن لم يؤمنوا نزل العذاب بهم، وإن شئت أن نستأني بهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل نستأني بهم. وقوله تعالى: وإن من قرية، هذه نكرة، القرية هنا نكرة في سياق النفي وتدل على العموم، يعني كل القرى جميعا، فإن الله عز وجل قد حكم فيها إما الموت والفناء أو الهلاك العام. فالموت والفناء لكل أحد، فليس أحد يبقى، والهلاك للكافرين المعذبين، فقد حكم الله عز وجل أن القرى تنتهي وتذهب. قال الزجاج: ما من أهل قرية إلا سيهلكون، إما بموت وإما بعذاب يستأصلهم. هذا أحد الأقوال. والقول الثاني أن القرية هنا في قوله عز وجل: وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. القرية محذوفة الصفة، والتقدير: وإن من قرية ظالمة أو كافرة. وحذف الصفة لظهورها وبيانها سائغ وشائع في العربية. فمن القرآن قول الله عز وجل: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. والصفة المحذوفة كل سفينة صالحة، كما فسرها السلف رضي الله عنه، وكما تدل عليها القرينة: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة. فليس كل سفينة يعني يأخذها، بل يأخذ الصالحة. أما المعيبة فإنه لا يأخذها، ولذلك الخضر تعمد عيب السفينة حتى لا يأخذها الملك الظالم الذي يأخذ كل سفينة صالحة غصبا. وفي من شعر العرب قول الشاعر: من قوله قول ومن فعله فعل ومن نائله نائل. يعني من قوله قول فصل وفعله فعل جميل ونائله نائل جزيل، كل هذا على حذف الصفة. وكذلك من القرآن قول الله عز وجل: وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. والقرى هنا المقصود القرى التي الظالمة. وقد وردت روايات ضعيفة في هذه الآية، كما روي عن الضحاك في تفسير هذه الآية في تعداد خراب القرى واحدة واحدة. قال: فمكة تخربها الحبشة، والمدينة تخرب وتهلك بالجوع، والبصرة بالغرق، والكوفة بالترك، إلى آخر ما ذكر من خراب القرى. وهذه الروايات ضعيفة لأنها روايات إسرائيلية ولا يعول عليها.
والراجح والله أعلم القول الأول، وهو أن القرى ستهلك قبل يوم القيامة إما بالموت والفناء أو العذاب المستأصل كما فعل الله عز وجل ببعض الأمم والقرى. وقوله تعالى كان ذلك في الكتاب مسطورا، أي مكتوب، قد قضاه الله وقدره وكتبه في اللوح المحفوظ، فهو مكتوب مسطور. ثم قال جل وعلا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. الله عز وجل يذكر الآيات في كتابه، وهنا ينبغي أن نقف وقفات مع هذه الآية ومع الآيات التي الله عز وجل يرسلها. وفي هذه الآية يبين الله عز وجل أن الآيات إذا وقعت فإنه يقع وكذب بها الأقوام، فإن الله عز وجل يوقع العذاب بهم. وبين الله عز وجل أن إيمان الناس لا يكون بالآيات، لأن الله عز وجل قد أنزل الآيات من قبل وكذب بها الأول، فقال جل وعلا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأول. فليس نزول الآيات التي يقترحها الكفار والمشركون يكون الإيمان بها، بل قد ينزل الله الآيات كما فعل سبحانه مع الأمم السابقة، حتى إن ثمود قوم صالح اقترحوا أن يخلق لهم صالح بأمر الله عز وجل وبآية منه أن يخلق لهم من شجرة عينوها ناقة تكون حية تسير فيهم، فأجابهم الله عز وجل لذلك وخلق من هذه الصخرة هذه الناقة العظيمة التي لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، وكانوا يشربون يوما وتشرب يوما ويشربون حليبها يوما، كل القوم يشربون من حليبها. فهم اقترحوا الآيات، هل آمنوا؟ لم يؤمن. فبين الله عز وجل أن الإيمان لا يكون بهذه الآيات، وإنما قد تنزل هذه الآيات ويوقعها الله عز وجل ثم يكفر بها من اقترح نزولها. الأمر الثاني في الآيات أن الله عز وجل قادر على أن ينزل الآية التي تخضع الناس جميعا، فلا يبقى أحد إلا ويخضع لها. فقال جل وعلا فلعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم آية من السماء فظلت أعناقهم لها خاضعين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. الأمر الثالث أن الآيات التي يرسلها الله عز وجل إنما هي لتأييد الرسل عليهم السلام، وأيضا لتخويف الناس، وإلا فالحق قد بان وظهر، والذي قد هداه الله عز وجل يقبل الحق بلا اقتراح هذه الآيات. ولذلك الصحابة رضي الله عنهم سارعوا وآمنوا وقبلوا الحق ولم يقترحوا كما اقترح المشركون الكافرون. الأمر الرابع أن الآيات هذه التي يقترحها الكفار والمشركون هي
التي تجري على غير العادة، وإلا فآيات الله مبثوثة في كل شيء، في الكون كله، حتى قال الشاعر: وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد سبحانه. فالليل والنهار والشمس والقمر وجريانهما والإنسان وخلق الإنسان وأطوار الإنسان، كل هذه آيات من عند الله عز وجل، فهي آيات عظيمة. لكن المعاندون الكافرون يقترحون هذه الآيات التي تأتي بخرق العادة. فقال الله عز وجل في شأن هذه الآيات التي يقترحها الكافرون المشركون: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. ثم قال جل وعلا: وآتينا ثمود الناقة مبصرة. كذب بها الأولون يدل على أن نزول الآيات ليس أمر يعني بسببه يؤمن الكفار، لا، وإن كان الله عز وجل قادر على أن ينزل آية فتخضع لها أعناق الكافرين، لكن الله عز وجل جعل الهداية أمر يقذفه الله عز وجل في قلوب العباد فيهديهم ويدلهم على الطريق، لأن قلوبهم صالحة للهداية كما مر معنا في دروس سابقة. ولذلك قال الله عز وجل لنبيه: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فاجتهد النبي صلى الله عليه وسلم في أن يهدي عمه أبا طالب وأن يدخل في الإسلام، وبذل جهدا عظيما في ذلك حتى آخر رمق، لكن الله عز وجل لم يكتب له الهداية، فنزلت هذه الآية كما أجمع المفسرون على أنها نزلت في أبي طالب. فقال الله عز وجل هنا: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة. فهذه الآية العظيمة التي آتاها الله عز وجل ثمود، وهم قوم صالح الذين اقترحوا على نبي الله صالح عليه السلام أن يخرج لهم من هذه الحجر الحصاة الكبيرة ناقة تكون حية، ففعل بآية من آيات الله عز وجل، طلب من ربه عز وجل أن يفعل ذلك ففعل سبحانه، فآتاهم الله عز وجل الناقة مبصرة ظاهرة بينة. هل آمنوا واستجابوا؟ لم يؤمنوا ولم يستجيبوا. فقال الله عز وجل: فظلموا بها، يعني كذبوا بها ولم يستجيبوا. فهذه حال المعاندين الكافرين، اقتراح الآيات ثم الكفر بها. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها، يعني كفروا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. فاقتراح الآيات هذا ديدن المعاندين المستكبرين، حتى روى الإمام أحمد عن ابن عباس رضي الله عنهما قالت قريش للنبي صلى الله عليه وسلم: ادع لنا ربك أن يجعل لنا الصفا ذهبا ونؤمن لك. قال: وتفعلون؟ قالوا: نعم. قال: فدعا ربه فأتاه جبريل فقال: إن ربك يقرأ عليك السلام ويقول لك إن شئت أصبح الصفا لهم ذهبا، فمن كفر منهم بعد ذلك عذبته عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين، وإن شئت فتحت لهم باب التوبة والرحمة. فقال: بل باب التوبة والرحمة. فاختار النبي صلى الله عليه وسلم لقومه التوبة، باب التوبة والرحمة، ولم يستجب لما طلبوه، لأنهم لو استجاب ولم يؤمنوا لوقع عليهم العذاب. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. والآيات هذه التي الله عز وجل يجعلها تأييدا لرسله لا تأتي إلا بإذن الله عز وجل،
كما قال جل وعلا: وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. وروى الحافظ أبو يعلى في مسنده عن الزبير رضي الله عنه قال: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين صاح رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي قبيس، جبل أبي قبيس: يا آل عبد مناف إني نذير. فجاءته قريش فحذرهم وأنذرهم، فقالوا له: تزعم أنك نبي يوحى إليك، وأن سليمان قد سخر الله له الريح والجبال، وأن موسى سخر الله له البحر، وأن عيسى كان يحيي الموتى، فادعوا الله أن يسير عنا هذه الجبال، يعني يتسع لهم مكانهم، مكان مكة كلها جبال، فادعوا الله لنا أن يسير عنا هذه الجبال ويفجر لنا الأرض أنهارا فنتخذها محاريث وزروع، ونأكل وإلا فادعوا الله لنا أن يخرج لنا موتانا، أن يحيي لنا موتانا فنكلمهم ويكلمون، وإلا فادعوا الله أن يصير هذه الصخرة هي الصفا اللي عليها الرسول صلى الله عليه وسلم يحدثهم، التي تحتك ذهبا فننحت منها وتغنينا عن رحلة الشتاء والصيف، فإنك تزعم أنك كهيئتهم، يعني كهيئة الرسل السابقين. فأنزل الله عز وجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم الوحي، ثم لما سري عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لقريش: والذي نفسي بيده لقد أعطاني ما سألتم ولو شئت لكان، ولكن خيرني بين أن تدخلوا باب الرحمة فيؤمن مؤمنكم، وبين أن يكلكم إلى ما اخترتم لأنفسكم فتضلوا عن باب الرحمة فلا يؤمن منكم أحد، فاخترت باب الرحمة فيؤمن مؤمنكم، وأخبرني أنه إن أعطاكم ما سألتم فإنه يعذبكم عذابا لا يعذبه أحدا من العالمين. ونزل قول الله عز وجل: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وكما قال الله عز وجل في شأن المائدة التي اقترحها قوم عيسى عليه السلام والذين مع عيسى عليه السلام، فقال الله عز وجل بعد أن طلبوا من نبيهم أن ينزل عليهم مائدة من السماء، قال الله عز وجل: إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. الآيات إذا نزلت وكفر بها الناس فإن الله عز وجل ينزل العذاب، يعني الآيات الخارقة للعادة. وقوله عز وجل: وآتينا ثمود الناقة مبصرة، أي ظاهرة بينة، دلالة على قدرة الله العظيمة بأن يخلق من هذه الصخرة التي اقترحوها ناقة تمشي بينهم ويحلبونها ويشربون من حليبها، وخلقها الله في العظم أنها تمر كما جاء في الروايات بين الجبلين من كبرها ومن عظمها. وقوله عز وجل: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا، قال قتادة: إن الله جل وعلا يخوف عباده بما يشاء من آياته لعلهم يعتبرون ويتذكرون ويرجعون. وقد جاء في الحديث المتفق على صحته في شأن كسوف الشمس والقمر أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كسفت الشمس في عهده صلى الله عليه وسلم خرج فصلى صلاة الكسوف بالصحابة رضي الله عنهم، ثم بعد الصلاة خطبهم وقال: إن الشمس والقمر
آيتان من آيات الله يخوف الله بها عباده، يخوف الله بهما عباده، وإنهما لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله عز وجل يرسلهما يخوف الله بهما عباده. فإذا رأيتم ذلك فافزعوا إلى ذكره ودعائه واستغفاره. ثم قال: يا أمة محمد، والله ما أحد أغير من الله أن يزني عبده أو أن تزني أمته. يا أمة محمد، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. وقد رجفت الأرض، يعني هزت، صار فيها هزة أرضية في الكوفة على عهد الصحابة رضي الله عنهم، وكان فيها عبد الله بن مسعود. فقال عبد الله بن مسعود تعليقا على هذا الحال: إن ربكم يستعتبكم فاعتبوه، يعني يخوفكم بهذا. فهذه الآيات، الهزات والزلازل والخسوف والكسوف، كلها تخويف من الله عز وجل. ولذلك من منة الله على عباده أن بين لهم أن هذا أمر يحصل في الكون ليحصل الرجوع والخوف والاستغفار والتوبة. وأما الكفار فإنهم يجعلون من هذه الأمور ظواهر كونية، بل بعضهم يحتفل بها وتكون مجالا للتصوير كذا، وكل هذا مخالف. أما المؤمنون المسلمون فإن الله شرع لهم الصلاة في الكسوف والخسوف، وأن هذه الآيات التي الله عز وجل جعلها من الشمس والقمر كلها إذا اختل أمرها وحصل شيئا على غير العادة فإن الله عز وجل يخوف بهما عباده سبحانه. فأرشدنا الله عز وجل إلى ذكره ودعائه واستغفاره كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، وكما أمر الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. ثم قال جل وعلا: وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. يبين الله عز وجل في هذه الآية عظيم قدرته سبحانه وإحاطته بالخلق، وأنه بكل شيء محيط سبحانه. فقد أحاط بالناس، فلا أحد يستطيع ولا يقدر على شيء لم يكتبه الله عز وجل. مهما كانت قوته لا يستطيع أن يفعل شيء إلا وقد كتبه الله عز وجل. وقالها الله عز وجل تطمينا لنبيه ألا يخاف من الناس، فإن الله عز وجل حافظه، كما قال الله عز وجل: والله يعصمك من الناس. فحفظ الله عز وجل نبيه، بل حفظ أنبياءه. موسى عليه السلام جاء إلى فرعون وهو من أطغى الناس أشدهم تكبرا وطغيانا، وحفظه الله عز وجل فلم ينل منه شيئا. وحفظ الله نبيه صلى الله عليه وسلم مع ما حصل من تمالؤ الكفار وحرصهم على قتله، لكن الله عز وجل حفظه، كما في قصة لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم اجتمعت القبائل على أن ينتدبوا من كل قبيلة رجل ليقتل النبي صلى الله عليه وسلم فما استطاعوا، وكما فعلت اليهود لما أرادت قتل النبي صلى الله عليه وسلم فما استطاعوا، فحفظ الله نبيه. فقال جل وعلا: وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس، يعني الأمر بيد الله عز وجل، فلا تخف ولا تخشى فإن الله بكل شيء محيط. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. هذه الرؤيا اختلف العلماء فيها، والأظهر أنها الرؤيا التي رأى النبي صلى الله عليه وسلم بعيني رأسه في معراجه العظيم، فإنه رأى من آيات ربه الكبرى كما قال الله عز وجل، فرأى بعينه
آيات عظام، رؤيا عظيمة. هذا الذي قاله السلف رحمهم الله في تفسير هذه الرؤيا. قال مجاهد وعروة بن الزبير والحسن وقتادة وغيرهم قالوا هي رؤيا عين رآها النبي صلى الله عليه وسلم. وروى البخاري رحمه الله في تفسير هذه الآية عن ابن عباس قال هي رؤيا عين أريها الرسول صلى الله عليه وسلم يوم أسري به. والشجرة الملعونة في القرآن هي شجرة الزقوم، وسبب ذكرها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أسري به من بيت الله الحرام إلى بيت المقدس ثم عرج به إلى السماوات حتى بلغ سدرة المنتهى ورأى من آيات ربه الكبرى ورأى الجنة ورأى النار، ذكر ذلك للناس، وذكر مما ذكر في النار شجرة الزقوم التي ذكرت في القرآن. فكانت في ذلك فتنة للكافرين، حتى قال أبو جهل إن محمدا يزعم أن النار تأكل الحجارة ويزعم أن في النار شجرة وكذا، وهذا كله بسبب ضعف عقله وفهمه، فإن الله قادر على كل شيء سبحانه. فأوجد في النار هذه الشجرة الملعونة، قيل ملعون آكلها، أو قيل أن ملعونة يعني لأن أكلها أكل سيء جدا، فهي تصيب الإنسان إذا أكلها وتقطع الأمعاء لآكلها. فذكر الله عز وجل شجرة الزقوم في آيات كما في سورة الدخان وكما في سورة الصفات، والشجرة الملعونة في القرآن، والشجرة الملعونة في القرآن. وقال أبو جهل لعنه الله في الشجرة الملعونة في القرآن لما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم شجرة الزقوم، قال في نادي قريش تهكما بالرسول أتعلمون ما يريد محمد؟ قال ابن أبي كبشة، كما يعني يلقبونه تحقيرا. قال أتعلمون ما يقول ابن أبي كبشة؟ ماذا يعني بالزقوم؟ الزقوم هو التمر بالزبد نتزقمه ونأكله. فبين الله عز وجل أن في ذلك فتنة لهم، فقال وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. ونخوفهم وشجرة ملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. فيخوف الله عز وجل هؤلاء المشركين بهذه الآيات وهذه الأمور العجيبة العظيمة، لكن لم يزدادوا بهذا التخويف إلا الطغيان والاستكبار. فنسأل الله أن يهدينا وأن يصلح قلوبنا وأن يوفقنا لتدبر كتابه، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على قول الله عز وجل وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.